السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الحضري ياسين. غنستكملوا اليوم الدروس ديال لاكسيس ديالنا. ما تنساوش تعملوا جيم للفيديو اذا عجبكم، تخليوا واحد الكومونتير اذا كان عندكم شي استفسار ولا شي حاجة، وتابونيو لاشين باش دائما كيوصلكم الجديد. دونك غنعمل واحد بتيت نظرة عامة على الاكسيس وعلى المراحل، الحاجات اللي ديجا شفناهم واللي باقي غنشوفوهم مستقبلا ان شاء الله في السلسلة ديال الدروس ديال الاكسيس. دونك لحد الان كرينا مع بعضنا لا باز دو دوني، ياك كرينا لا باز دوني اللي عملنا اتيتر ديكزوم، عملنا جيستيون ديال لوتيل. موراها كرينا لي طابل، اللي في وسط ديك لا باز دو دوني. كرينا طاب ديال كليون، طاب ديال شومبر، وطاب ديال ريزيرفاسيون. عملنا قبل ما نعمروا لي طابل عملنا ايتابليغ لي غولاسيون اونتر لي طابل، عملنا العلاقات ما بين الجداول. المهم هادشي كاين في لي فيديوز اللي شفناهم قبل، ها كنعملوا واحد النظره عامه على اللي شفنا وصافي، ياك. مورا ما عملنا لي غولاسيون ما بين لي طابل، مرينا المرحله ديال غومبليساج ديال لي طابل، عمرنا ديك الطابلوس، ياك عمرنا ديك الطابلوس بالمعلومات. يعني طاب دو كليو عمرنا بالزبناء ديال الاوتيل، لي شومبر بالغرف ديال الاوتيل، والريزيرفاسيون بالحجوزات ديال الاوتيل، صافي. موراها مرينا الكرياسيون ديال لي روكيت. دابا حنا لحد الان شفنا سكون ابيل، هذه اللي بغيت نقول لكم اللي خصني نشرحها لكم دابا حنا لحد الان شفنا روكيت دو سيليكسيون. شنو معنى روكيت دو سيليكسيون؟ روكيت دو سيليكسيون هما كيسيليكسيون، يعني كيخرجوا المعلومات من الجداول، اما جدول واحد اما جوج اما ثلاثه، سولون دي كريتير، على حسب الشروطات اللي كنعطيو لهم حنايا، ياك. دونك شفنا جوج انواع ديال لي روكيت. شفنا لي روكيت سون بارامتر، يعني اون فوا كتكليكي على اكزيكوتي كتبان لك النتيجه. وشفنا لي روكيت افيك بارامتر ولا كيسميوهم روكيت بارامتري، اللي كتكليكي على اكزيكوتي ما كتبانش النتيجه حتى كيطلب منك تدخل معلومه واحده او بزاف د المعلومات، ووفقا ديك المعلومه اللي كتدخل كتبين لك النتيجه. يعني هادو بجوج بهم روكيت دو سيليكسيون كيتسمى. دابا اليوم نشوفوا واحد النوع اخر، لي روكيت داكسيون. دابا نشوفوا الروكيت داكسيون. الروكيت داكسيون ملي غتكليكي على اكزيكوتي ما تبانلكش النتيجه. باش تشوف النتيجه ديال هاد الروكيت اللي غنشوفوا دابا، شنو خصك تعمل؟ خصك تمشي لي طابل ديالك وتشوف شنو الاكسيون وقعت فيهم، واش تاجوتا فيهم شي ستار، واش تموديفيا فيهم شي ستار، واش تسوبريما فيه شي ستار، واش تكريا شي طابلو جديد في لا باز دو دوني ديالك. هذاك الشيء هما سماوهم روكيت داكسيون. دابا حنا فهمتي، انا بكم غير النظره عامه، ديك الساعه ندخلوا في الديتاي. روكيت داكسيون كاينه اول حاجه روكيت دانسيرسيون. هادو شنو كيمكنوا يزيدوا لنا شي ستار ولا بزاف د السطور في لي طابل ديالنا. غنشوفوا روكيت دو ميزاجور يعني كيميزاجوريو كيموديفيو شي حاجه في الطابل ديالنا. روكيت دو سوبريسيون كيمسحوا شي حاجه في لي طابل ديالنا. روكيت ديال كرياسيون دو لي طابل كيكريو شي طابل جدادين في لا باز دو دوني ديالنا. يعني اون فوا كتكليكي على اكزيكوتي في هاد لي روكيت اكزيكوتي كيبانوا هاد لي زاكسيون هادو، اما لانسيرسيون اما ميزاجور اما سوبريسيون اما كرياسيون د واحد طابل جديده، صافي. موراها في الفيديوز اخرين ان شاء الله غنشوفوا كيفاش كنكريو ليطا، كيفاش كنكريو لي فورمولير، كرياسيون دي ماكرو. دابا ما نديطايوهمش دابا، خلينا دابا. المهم الدرس ديالنا دابا اللي غنبداو في هاد لي فيديوز هادو دابا اللي ماجيين غنشوفوا هادو لي روكيت داكسيون. المهم انا غنبدا بالروكيت ديال ميزاجور بالعاني باش تعرفوا الدور ديال هاد لي روكيت داكسيون، صافي. دونك نبداو مع بعضنا على بركه الله. دونك ها هما الاسئله دابا هما روكيت ميزاجور، روكيت ديال ميزاجور. دابا غنمشي نقراو السؤال الاول. قال لك mettre à jour le champ de tarif de tous les chambres en ajoutant 50 درهم. شنو فهمتوا؟ هذا واحد النهار الاوتيل قرر بان الثمن التسعيره ديال الغرفه ديالو، الغرف ديال الاوتيل كامل غيزيدوا 50 درهم، صافي. هي هذه المعنى ديالها، mettre à jour le champ de tarif de tous les chambres en ajoutant 50 درهم. دونك دابا اجي نشوفوا هنا مستفهم. دابا الاوتيل خصو يزيد هادو، غيزيد لهم 50 درهم. دابا الاوتيل طبعا ما يكونش عنده غير هاد لي شومبر هادو، يكون عنده بزاف. تخيل دابا هادو كاملين بهم خصني نزيد لهم 50 درهم. لو عملتها بيدي مانيولمون غنتعذب. هنا خصني نطابي 250، هنا 350، 650، بزاف. جاو ما عملوا لنا هاد لي روكيت ديال ميزاجو، ملي غنكزيكوتيوها ملي غنجيو لهاد الطابله هذا غنجبروا هادو نزادو 50، صافي. دونك كيفاش كتعذب؟ غتمشي كريي، نسيت نشدو هادي، كريي
كرياسيون دي روكيت. شمن طابلو غنختارو هنايا؟ طبعا طاب دو شومبر. صافي. شنو عندكم هنايا؟ هنا كاينه روكيت دو سيليكسيون هي اللي ماكتيفيا. دابا تينا ما بقاش روكيت دو سيليكسيون، دابا روكيت داكسيون غنبدلوها. ها هي روكيت دو ميزاجور. دابا حنا عندنا روكيت دو ميزاجور. او كيقول لك كريي اون روكيت كي بيرميتر دو ميتر ا جور لي دوني دون تابل اكزيستون. يعني كتموديفي لك المعلومات واحد الطابلو عندك في لا باز دو دوني ديالك. دابا غنكليك هنا في الروكيت ديال ميزاجور. غتلاحظوا بان لا ستركتور ديال الروكيطه ما بقاتش كما كانت عندنا، تبدلوا هنايا نزالوا ديك التخي والافيشي وديك الشيء. صافي. دونك عندنا هنا لو شون، عندنا ميزاجور كريتي، وحنا مع الاسئله تزيدوا تفهموا شنو عن ميزاجور. حنايا شنو غنموديفيو؟ غنموديفيو التاريف. دونك غنجيب التاريف. دابا هو نزيد هنايا. دابا غنجي هنا الميزاجور. شنو غيوقع عند التاريف؟ غيكون الثمن اللي كان زائد 50. عنده شي واحد يعمل لي هيدا 50. اذا كتبتي هنايا 50 شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها هو الاثمنه ديال الشومبر كاملين الاوتيل يرجعوا 50 درهم. حنا لا، حنا خصنا الطريف اللي كان، الثمن اللي كان زائد 50. دونك الطريف غنجي هنا ميزاجور، غنكتب الطريف، ولكن الطريف خصك تكتبو ما بين معقوفه لابد. غتصح الت جي ار 5 غتكتب هنا الطريف وغتشدها، يعني الثمن اللي كان زائد 50. دابا ملي غنكليك على اكزيكوتي قراو انا شنو قال لك. قال لك فوزالي ميتر اجور ويتلين، حيت عندنا 8 ديال الغرف. دابا اذا كليكيتي على وي، دابا هما نزادوه. واش بانت النتيجه هنا؟ بانت؟ ما بانتش، حيت هادو روكيت داكسيون. شنو خصنا نعملو؟ خصنا نمشيو لديك الطابلو ديال الشومبر. لاحظتهم هاهم زادو 50 50 50 50، هاهم زادو ديك الاثمنه. يعني ما ضربتش انا ثمنها بزاف الروكيطه، هي عملاتها. ولكن حضيو راسكم، هاد الروكيطه هادي ما تعاودش تعاود اكزيكوتيها، حيت اذا اكزيكوتيتيها مره اخرى وعملتي وي عاود يزيد لك 50 درهم اخرى. عاود وي عاود يزيد لك 50 درهم. يعني خصك تاكزيكوتيها اون فوا. صافي. حيت صافي عملتي اللي خصك. صافي. ملي كنسالي كنشد هاد لا روكيت هادي، كان من هنايا وي. دابا نمشي ننظمو الشغل، غنسميوها ميزاجور ام ا جي واحد. لا ميزاجور واحد. سي بون. دونك دابا لا روكيت اذا بغيتي تشوفها، ها هي هادي روكيت ميزاجور. كليكي باليمين مود كرياسيون. ها بغيتي تشوف، بغيتي تاكزيكوتيها تعمل اكزيكوتي. اذا عملتي وي باش كتشوف الاكسيون اللي عملات، خصك تمشي للطابل وكتشوف شنو التغيير اللي عملت. صافي. انا ما نعملش وي باش ما يزيدليش مره اخرى. سي بون. حنا مع الاسئله نزيدو نفهم. اجي نخدمو السؤال الثاني. mettre à jour le champ de tarif de capacité suite en diminuant 15%. شنو فهمتوا؟ حنا عن ميزاجوري الطريف بحال الكيسيون اللي قبل، ولكن هاد المره ماشي للغرف كاملين، غير اللي هما السويت. يعني نزاد واحد الكريتير اون ديمينيون، يعني هاد المره ما يكونش عندي زائد، غيكون عندي ناقص 15% ديال الثمن الغرفه. صافي. دونك شنو غنعملو؟ كرياسيون دي روكيت. لا طاب اللي غنختار طاب دو شومبر. غنبدل لا روكيت، ما تنساوهاش الميزاجور. شمن عن ميزاجورياش طريف. دونك غنجيبو الطريف. شنو قال لك؟ غير اللي هما السويت، يعني غتجيب على بان عندي الشرط على الكاباسيتي. ها اذا ما عاقلينشي نفتح طاب دو شومبر. فين عندي هنا سويت؟ في الكاباسيتي. دونك انا جبت كاباسيتي، غنمشي للكريتير ديالها، ماشي ميزاجور. ميزاجور كيكون فيه التغيير، كريتير كيكون فيه الشرط. غنجي هنا من هنا سويت. لو كان قال لي سويت او سينجل كنت غنجي تحت منه ونكتب هنا سينجل، فهمتي؟ حيت عندك هنا او. دابا هنا نعملو التغيير في ميزاجور. تينات ميزاجوري الطريف. شنو يرجع الطريف؟ يعني الطريف اللي كان، ها هي الطريف كان ما بين معقوفه ناقص، حيت قال لك ديمينيون 15%. لاكسيس ما تعملوش شي بورسونتاج، 15% هي 0.15. ها هي 0.15 ضرب طريف. هادو ديجا عملناهم في الاكسل. اذا قال لك مثلا غتنقص 20% خصك تعمل طريف ناقص 20% في الطريف. اذا قال لك غتزيد 30% مثلا غتزيد شنو نعمل؟ طريف زائد 30% في الطريف. هذا كنا كنعملوا في الاكسل. غير هنا في لاكسيس ديك البورسونتاج ما كيعملنا المشاكل، ما كنعملوش شي 30%. كتعمل 30 تقسيم 100. 30 تقسيم 100 هي 0.3. 15% اذا عملت 15% هي 0.15. صافي. دابا ملي نكليكيو على اكزيكوتي، لاحظوا هاد المره ما عطاليش 8 دليلين، عطالي غير 3. علاش عطالنا غير 3؟ حيت اذا مشيتو للطاب ديال الشومبر غتجبروا بان غير 3 اللي هما سويت. ها هي واحد، ها هي جوج، ها هي 3. تعقلوا على الاثمنه اللي كانوا هنا 1050 1050 650. دابا ملي غنكزيكوتي هاد لا روكيت ديالي غينقصوا لنا 15%. وي. دابا ملي غنمشي للاطاب ديالي غتجبر بان هما من السويت هما نقصوا 15%. دونك هنا لو شون كتبلاصي هنا لي شون ديالك.
الميزاجور هنا كتم التغيير اللي غيكون، وفي الكريتير كنعملوا لي كونديسيون ديالنا. دابا غنشد هادي غنسميوها ميزاجور جوج. دابا غنشوفوا لا ميزاجور نيميرو 3. هادي فيها شي حاجه ماشي معقده، خصنا نفهموها مزيان وصافي. قال لك هنايا mettre à jour le champ date début ainsi date fin. دابا غنميزاجوريو لي شون ديال date début و date fin de tous les réservations de mois 8 de l'année 2018 en ajoutant 3 jours. درتي نحلوا السؤال هذا. قال لك غتميزاجوري لي شون ديال دات ديبي و دات فان ديال تو لي ريزيرفاسيون دو موا 8 2018 اون اجوتون 3 جور. اش نحلوا السؤال؟ اجوتون 3 جور غتزيد 3 ايام من الدات ديبي و الدات فان. يعني اول حاجه الدات ديبي غتزيد 3 ايام، طبعا الدات فان تزيد 3 ايام. هادو الحجوزات غيديكالاو غيدفعوا. اذا دفعتي الدات ديبي 3 ايام حتى الدات فان خصها تدفع 3 ايام. ياخذ مثلا حاجز نهار واحد وغيخرج نهار 10. دابا ديك الواحد ما تبقاش واحد، نزيدو ل 3 ايام شحال ترجع 4، ولكن ما يخرجش في 10. يعني ديك 10 خصك تزيد لها 3، فهمتي؟ غترجع 10 هي 13. يعني من فهمتوني؟ يعني تزيد الدات ديبي خصك تزيد حتى الدات فان سي بون. ولكن هنا ماشي الريزيرفاسيون كاملين، غير شهر 8 2018. يعني باش نبداو شويش بشويش. يعني زيد شنو غنعملو كرياسيون دي روكيت. لا طابل اللي غنحتاج طابل ريزيرفاسيون مزيان. زيد شنو قال لك هنا ميتر جور دات ديبي دات فان. دونك غنجيبو هنا الدات ديبي وغنجيبو هنا الدات فان. طبعا خصني نبدل لا روكيت ميزاجور. شنو غيرجع هنايا؟ الدات ديبي اللي كانت زائد 3 ايام ياك. دونك شنو غنعمل؟ غنفتح هنا معقوفه، غنعمل هنا الدات ديبي وغنعمل هنا زائد 3. قلنا حتى دات فان حتى هي ديكالا. دونك غنفتح معقوفه غنعمل هنا الدات فان، نشد معقوفه نعمل زائد 3. دابا هادي شنو معنى هادي ميزاجور. دابا انا اذا كليكيت مثلا على اكزيكوتي الحجوزات كاملين غيزيد لهم دات ديبي 3 ايام ودات فان 3 ايام، ولكن هو قال لك حدد لك، قال لك هنا دو موا 8 دو لاني 2018. يعني انا خصني غير شهر 8 2018. دونك على بان عندي الشرط على دات ديبي. ملي كيقولوا حنا الموا ولاني ديما كنخدموا على دات ديبي فوقاش بدا الحاج. غنجيب دات ديبي جوج مرات، غنجي هنا غنعملوا هنايا موا وغنفتح القوس وغنشدها في الاخر وغنجي للكريتير غنعمل هنا 8. غنمشي عاود دات ديبي غنعمل هنايا اني، غنفتح القوس وغنشدها في الاخر ها هي، وغنجي هنا نعمل 2018. دابا لا تنفتح لكم الطابلو باش تشوفوا مزيان باش تعرفوا فين هما هنا الحجوزات 8 2018. هما هادو عقلوا كانت عندي هنا 14 وهنا 20. دابا شنو خصها ترجع هنايا؟ 17 وهنايا 23. 17 وهنا خصها ترجع 19 وهنا 28. اجي نشوفوا ها يعني اكزيكوتيو لا روكيت ديالنا. قال لينا جوج حيت عندك غير جوج اللي هما شهر 8 2018 وي. دابا ملي غنمشيو لهنا الطابل ها هما هادي رجعت 17 رجعت هادي 23 وهادي رجعت 19 وهادي رجعت 28. واذا رجعتو بشويش بالفيديو غتشوفوا بان هادو القيم اللي كانوا بقاو كما هما ما تغيروش. سي بون. يعني خصو بنادم غير يفهم السؤال ويحلو مزيان. دونك هادي لا ميزاجور نيميرو 3. دابا نشوفوا هذا ajouter un champ porter le nom, ajouter un champ portant le nom âge يعني يكون اسمه âge de type entier à la table client. دونك دابا هذا قال لك غتزيد لي واحد لو شون اسمه âge النوع ديالو entier à la table client. دونك باش كنزيدو فين غنمشيو لطاب كليون كليكي باليمين مود كرياسيون غنجي هنا ديك اللي كنا شفنا في الاولي كيفاش نكريو الطابلوس وداكشي. غنزيد واحد كولون غنسميه هنايا اج، هنا عنده النوع ديالو نيميريك هاي نيميريك وغنجي هنا نختارو اونتي. دابا ديال معنى هاد السؤال. دابا نشد لا طاب ديالي ها هي وي. دابا اذا فتحت الطابلو هنا كليون غتجبروا بان زاد لك واحد الكولون اج، ولكن شنو فايد هاد الاج هذا ماشي محسوب. دابا حنا باستعمال لا روكيت ديال ميزاجور خصني نحسب هاد لاج هذا. دابا هذا هو معنى هاد السؤال اللي ما جينا mettre à jour ce champ pour calculer l'âge de tous les clients enregistrés dans la base de données. صافي. دابا حنا زيدنا واحد لو شون سميناه اج ياك. دابا انا خصني نخرج باستعمال لا روكيت ديال ميزاجور سهله. دونك شنو غنعملو؟ كرياسيون دي روكيت. لا طاب اللي غنختارو طاب دو كليون غنبدل لا روكيت لا ميزاجور مزيان. شمن شنو غتميزاجوري؟ لاج. دونك غنجيب لاج. شنو غنستعملو هنا في ميزاجور؟ شنو غنستعملو في ميزاجور؟ يلا باش نحسبو لاج لا فونكسيون ديف دات.
ياك. دونك شنو نعمل هنايا؟ ديف، ها هي دات، كليكي دو فوا، ديجا شفناها في الفيديوز اللي فاتوا. غنفتح كيومي ديك جوج شريطات، غنعمل هنايا غنشوط كيومي. علاش؟ حيت غنحسب الفرق بلاني. ملي كنقول لك انت شحال عندك من سنه، كتقول لي عندي 23 سنه، ما حسبتش الفرق بالشهوره ولا بالنهور. نقطه فاصله. التاريخ القديم هو دات ني، كتكتبو كما عندك هنا دات سيري دلويت ني، ولكن بما انها غوكيت ديال ميزاجور، خصك اي شونس استعملتيه خصك لابد تعمل له معقوفه. غنعمل هنا معقوفه وغنشد هنايا معقوفه. نقطة فاصلة، التاريخ ديال اليوم، لا دات، افتح القوس وشدو، وكنشد القوس ديال ديف دات. دابا ملي غنكليك ما عنديش شي شرط، ما قاليش مثلا غير الناس السيطوان، غير هو قال لك ديال لي كليون كاملين. صافي غنكليكي على اكزيكوتي، قال لي فوز الي ميتر اجور سيت لين، غنقول له وي. ملي غنمشي نفتح الطاب ديال كليون، غنجبر بان لاكسيون ديالي ها هي كاينه، ها هو حسب لي هنايا. فهمتوا الفكره؟ دونك هذه هي لا روكيت ميزاجور 4. كنتمنى لو فهمتوا الفيديو مزيان داكشي في الكومونتير تقول لي وصلت الفكره، وهذه باش كنعرف بان الفكره وصلت ما وصلتش. وكنتمنى هادشي الجيم ولا ما عجبكمش الفيديو، كومونتيو واش وصلت الفكره ولا ما وصلتش. المهم كتبوهم لي في الفيديوز بهاد الدروس هادو اللي عملناهم كاملين، ما كرهتش. صاد معاك كليك هنايا على اوكي، باش انا كنعرف شنو الملاحظات اللي كاين، باش فهمتي اذا كان شي ملاحظه الفيديوز اللي ماجيين ناخذوها بعين الاعتبار وحنا ماشيين. دابا غنشوفوا لا ميزاجور الاخريه. اجوتي ان شون بورتي لو نون مونطون ريزيرفاسيون دو تيب مونيتير à la table réservation. دونك بحال عملنا دابا، فين غنمشي دابا طاب ريزيرفاسيون، كليكي بلي مود كرياسيون، قال لي غنزيدو واحد لو شون اسمه مونطون دو ريزيرفاسيون. هاي مونطون، ما نعملوش ريزيرفاسيون، مونطون ريزيرفاسيون. صافي قال لك النوع ديالو مونيتير. صافي نجينا مونيتير، وحنا نزيدو هنا حتى الدرهم ماشي يبان بزيرو، زيرو اسباس زيرو فيرغول زيرو زيرو، كنعملوها فورما دي اش. صافي غنشد هادي، انا من هناوي. دابا اذا فتحنا الطاب ديال ريزيرفاسيون، ها هو نزاد لو شون مونطون دو ريزيرفاسيون، ولكن ماشي محسوب، ياك ماشي محسوب. درت هنا عندي باقي اورو، درت هادي ساعه كامل هاد الفيو باردون. صافي ضرب هنايا، قلنا زيرو اسباس زيرو فيرغول زيرو زيرو كيومي اسباس دي اش، شد كيومي ديالك. صافي دابا هو نزاد هذا لو شون ديال مونطون دو ريزيرفاسيون. دابا هو في اللوتيل خصهم يبقى يبان لهم هنا في الطابلو، يبان لهم الثمن ديال الريزيرفاسيون بلا ما يبقاو يتعذبوا يمشيو حتى للغوكيت وداكشي. دونك باش نعدلوها شنو غنعمل؟ زيد غنمشيو نكريي. دونك غنمشيو نكريي كرياسيون دي روكيت، ياك. الطاب اللي غنختارو الريزيرفاسيون الشومبر، علاش جبت الشومبر؟ حيت غنحتاجها في حسب المونطون، ياك. غنبدلو لا روكيت لا ميزاجور. شنو عاد ميزاجوري نتوما؟ هاد المونطون دو ريزيرفاسيون اللي زدناه دابا عاد شنو غيكون كيساوي؟ المونطون دو ريزيرفاسيون شنو غيكون كيساوي؟ لو نومبر دو جور في الطريف، ياك. دونك الا بغيتو شي نهار ما تكتبوش، يمكن لك تعمل هاد الطريقه هادي، كضرب هنا كليكي باليمين، كتمشي لهنا كريي، ها هي. صافي دابا هنا كيعطيك هادي تكتب مثلا، هاي كاين هنا جيستيون دوتيل، تفتح مثلا الطابلو، تفتح لنا الطاب ريزيرفاسيون، تجيب لنا لو نومبر دو جور، ها هي جات. عتبان هنايا الضرب. دابا خصك تضربها في الطريف، فين كاين الطريف؟ في الشومبر. غنمشي هنا نضرب في الشومبر، ها هي الطريف. ديك الساعه هو كيزيد لي زاكولا وداكشي. غنكليكي على اوكي. ما عجبتكمش هاد الطريقه كتبوا بحال عملنا في الاسئله اللي قبل. دابا ملي غنكليكي على اكزيكوتي كيقول لي فوز الي ميتر 9 لين. صافي وي. ملي غنفتح الطاب ديال ريزيرفاسيون، غتجبروا بانه او حسب لي الاثمنه ديال لي مونطون ديال ريزيرفاسيون كاملين. سي بون. دونك هايدا كنكونوا سالينا. ها دابا بغيتو تاكدوا، ها هي 101. اجي نشوفوا الثمن الغرفه 101. 101 ما بقاتش 200 حيت زدنا لها، ها هي 250. ها 250 شحال هو كرا هنايا؟ 5 5 في 250 هي جات 1750. يعني كل ريزيرفاسيون حسب لها المونطون ديالها بلا ما نعملوا لي روكيت وداكشي. يعني دابا بغا يشوفها في الطابلو. دونك هذا هو هذه هي الفائده ديال الروكيت ديال ميزاجور. كنتمنى تكون وصلتكم الفكره، وكنتمنى اذا ما فهمتوش شي حاجه تقولوها، ما تحشموش وتفاعلوا داكشي. وبون كوراج. والفيديو المقبل ان شاء الله نشوفوا لي روكيت ديال سوبريسيون ولي لانسيرسيون والكرياسيون دي تاب ان شاء الله باذن الله. يلا اللهم